نعت وزارة الثقافة السورية الشاعر صفوح شغالة لوافته المنية مساء الثلاثاء 13/12/2022 عن عمر ناهز 66 عام. ولد صفوح شغالة بمدينة حلب سنة 1956، واحترف كتابة الشعر الغنائي من عام 1985، واللي قدمه لأسماء سورية وعربية عديدة من ثمانينيات القرن الماضي. غنى لشغالة كبار القامات الفنية السورية، منهم الفنانة الراحلة ميادة بسيليس، حمام خيري، هويدا، رويدة عطية، كنانة القصير، سارة فرح، وفيقة حبيب وغيرهم. لكن شراكته الأشهر كانت مع سلطان الطرب جورج وصوف، واللي كتب له طبيب جراح وتخسر رهانك، أغنيات طول البنية، قوم نرقص عربية، انسى غرامك، ليش أنا حبك جنون للفنان شادي جميل. وتعاون شغالة مع ألمع النجوم العرب فكتب أغنيات حققت نجاح جماهيري واسع من التسعينيات، ومنها لحبيب لنجوى كرم، أهل المغنى لفلة الجزائرية، ليلي ويا لالي لوائل كفوري، ارجع للشوق لإليسا، قالوا لي عنه كلام لهيفا وهبة. وكان لشغالة شعر غنته فنانات عربيات اختفوا عن الساحة الفنية خلال السنوات الأخيرة، منهم باسمة، ألين خلف، دينا حايك، ريدا بطرس، كاتيا حرب، مايا نصري، نلي مقدسي، مادلين مطر وغيرهم. ورافق شغالة بمسيرته الشعرية كبار الملحنين العرب، منهم شاكر الموجي، صلاح الشرنوبي، عماد شمس الدين، طارق أبو جودة، وسام الأمير، سمير صفير، نور السعد، نصيف عروق، وإضافة إلى الملحن الجزائري فاضل نوبلي. وضم أرشيف الشاعر الراحل صفوح شغالة أكثر من 1650 أغنية قدمها للفن العربي خلال مسيرة تخطت الأربعة عقود.